حمد المنيبين المصلحين الذين يصلحون في الأرض ولا يفسدون وعلى ربهم يتوكلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم ما تفعلون. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله جاء بالمنهج القويم لإصلاح الدنيا وإعلاء شأن الدين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه أمين. وعلى آله وصحبه والتابعين. أمين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، تناولنا في الخطبة الأولى ثلاثة من أسس الإصلاح للفرد والمجتمع، ونواصل في الخطبة الثانية مع الأساسين الرابع والخامس لإصلاح المجتمع. أما الأساس الرابع لإصلاح المجتمع فهو إرساء منظومة قانونية عادلة تحفظ حقوق الجميع على أساس العدل والمساواة بين سائر أفراد المجتمع. لابد في المجتمع أن تكون هناك منظومة قانونية، أي قوانين، تشريعات. مجلس نواب الشعب هذا اللي هو تولى مهمة تشريع واستنباط الأحكام باش تصلح حال المجتمع وباش تتنفذ على الناس، لابد المجلس هذايا وهم مسؤولين أمام الله، وهم مسؤولون أمام الله أن يستنبطوا أحكام تفيد أو لصالح الأمة والشعب والضعيف قبل القوي. لكننا نرى أحكاما تستنبط وتشريعات من أجل مصالح الأقوياء، من أجل مصالح الأموال، من أجل مصالح الفساد، من أجل مصالح المهلكين، رغم أن ذلك كله على حساب القيم والأخلاق والفقير والمحتاج والضعيف. قال الله تعالى: فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. احكم بينهم بما أنزل الله. وقال تعالى في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. لذلك المشرعين ومجلس النواب والحكومة والرئاسة وكل من هو مسؤول هم مسؤولين على الأحكام هذه. إذا كان فيها جور، إذا فيها ظلم، إذا فيها انتقاص من قيمة أي طرف أو من قيمة القيم. الأساس الخامس لإصلاح المجتمع وهو اختيار أهل الكفاءة والعلم والأمانة لتحمل المسؤولية، أي مسؤولية في الدولة. ابدأ من رئاسة الجمهورية وانت هابط لآخر مسؤول في الدولة كلها. لابد أن نختار لها الإنسان الكفء اللي عنده كفاءة علمية ومقدرة على التأسيس وعلى الإدارة وعلى الانضباط وعلى المراقبة. ناس عندهم كفاءة وعندهم علم في المجال بتاعهم وعندهم أمانة باش يحافظوا على حقوق العباد. لابد هذا من ثلاث شروط. اللي يحب يتولى مسؤولية يجب أن يكون كفءا عالما في مجال اللي باش يتولاه وأمين. هذا من ثلاث شروط. الواقع خيالي نشوفوا عكس هذا، نعينوا في الناس بالمحاباة والقرابات والأموال واللي يدفع أكثر وبالرشوات. هذا الواقع المرضي قاعدة تعيشه الأمة. لذلك قال الله تعالى على لسان إحدى بنات سيدنا شعيب، قالت سيدنا شعيب بنته لما مشات هي واختها يسقيه وجاء سيدنا موسى وسقالهم ومشى ورجعت لابوها، ماذا قالت هذه البنية لأبيها؟ شقته قالت يا أبتي، قالت إحداهما يا أبتي استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قالوا يا بابا هالراجل يسقلنا الماء الأغنام بتاعنا خدموا عندك، أنت راجل كبير وعندكش أولاد، عندك احنا البنات
استأجروا، خدموا عندك أجير راهو قوي يقدر على العمل وأمين. صفة الأمانة يعني هذه أهم صفة في الإنسان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا أبي ذر الغفاري حين طلب الولاية، سيدنا أبو ذر نهار جلسة النبي قال: يا رسول الله أعطيني منصب، سميني معتمد ولا والي ولا وزير رئيس وزير عام، أعطيني بقيعة خليني ناكل ونتمتع. يا رسول الله وليني. أبو ذر يطلب الولاية، يطلب منصب. ايش قال له سيدي النبي؟ قال له: أنت أبو ذر بتاعنا وأنت قريبنا وأنت من جماعتي، هيا أعطيه، خليه يغرف، خليه ياكل. لا أبدا. ايش قال له سيدي النبي؟ قال: يا أبا ذر إنك ضعيف. يا أبو ذر أنت ضعيف. شو أنت ضعيف؟ صفة مشومة. لا، أنت لين، أنت مش أنت مسؤولية. المسؤولية والمنصب يلزموا حزم، يلزموا جدية، يلزموا شجاعة، ويلزموا جرأة على اتخاذ القرارات الصائبة في محلها. يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة. هاك المنصب، هاك أمانة يا بابا. يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة، وإنها يوم القيامة خزي وندى. هاك المسؤولية، هاك المنصب يوم القيامة يجي عليك خزي وندامة، ترجع مخزي، تقوم يوم القيامة وانت مخزي ونادم. علاش؟ لأنك ما عطيتهاش حقها. يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة، وإنها يوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها. كونش إذا كانت تتولى هيك المنصب بحقه. يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة، وإنها يوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها. وروي أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه قال في خطاب الولادة، سيدنا أبو بكر لما توفى الرسول صلى الله عليه وسلم وتولى هو الخلافة، طلع على المنبر وخطب في الناس. ايش قال لهم؟ قال أبو بكر: الضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ له حقه إن شاء الله. الضعيف الفقير راهو عندي أنا قوي بالسلطة اللي تحافظوا على حقه حتى لين ياخذوا حقه من الظالم بتاعه. والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ حق الضعيف منه إن شاء الله. والسيد القوي بفلوسه ولا بعائلته ولا بمنصبه راهو عندي أنا يعتبر ضعيف حتى لين نخرج منه الحق بتاع الناس. أيها المؤمنون، هذه بعض أسس الإصلاح التي ينبغي أن نعمل على تحقيقها حتى ننقذ مجتمعنا وأمتنا من مزيد من التدهور والانحدار. ولكن السؤال المطروح: من سيبدأ بعملية الإصلاح؟ أشكون باش يبدأ توا؟ المسؤولين السياسيين الأحزاب ما بداوش، وما هوش باش يبدأوا. شكون باش يبدأ بقى؟ ينبغي أن ينطلق الإصلاح من ذواتنا، من أنفسنا، من بيوتنا، من أهلنا، من أزواجنا، من أبنائنا، من أعمالنا، من مؤسساتنا، وأن نعمل على الإصلاح بأنفسنا في كل الأبعاد والاتجاهات حتى نساهم في عملية الإصلاح مساهمة فعالة، تحقيقا لقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذا تغيرت أنت وأسرتك وصغارك ومرتك والخدمة بتاعك وكل واحد هكاك، المجتمع يتغير. والله نسأل أن يجعلني وإياكم من المصلحين في الأرض المبتغين لفضله ونواله. اللهم إنا نحمدك حمدا يفوق حمد الحامدين، ونشكرك يا ربنا شكرا يفوق شكر الشاكرين. اللهم إنا نحمدك حمدا يوافي نعمك ويدفع عنا بلاءك ونقمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة إلى يوم الدين. صل عليه بعدد من صلى عليه، صل عليه بعدد من لم يصلي عليه،
صل عليه صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا كريم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أمته، اللهم احشرنا في زمرته، اللهم توفنا على ملته، اللهم لا تحرمنا من زيارته، اللهم متعنا في الدنيا بمحبته واتباع سنته، وفي الآخرة برؤيته ومجاورته ونيل شفاعته. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، وإذا أردت اللهم بالناس فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين ولا مبدلين ولا مغيرين. اللهم يا عظيم العفو، يا واسع المغفرة، يا قريب الرحمة، يا ذا الجلال والإكرام، هب لنا العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل رزقنا رغدا، اللهم لا تشرك بنا أحدا، اللهم وفقنا بصالح الأعمال، وأكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشف المرضى والمكروبين من أمة سيدنا محمد أجمعين، اشف كل مريض وكل مكروب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أنزل علينا الغيث النافع المبارك العميق، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث النافع المبارك العميق، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا هدم ولا بلاء يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وزد على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.